الوليدات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عيدكم مبارك سعيد باش ما تمنيتو بالصحة والسلامه. واليوم اخواتاتي غنشارك معكم واحد الخريجه غزاله انا والعائله. جينا للفيرما باش ندوزو نهار زوين ان شاء الله، نتغداو هنايا وجبتكم معايا تنتوما باش تساراو وتشوفوا بعويناتكم. ومرحبا بكم عندنا ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. وهانتوما معايا الكبيدات ديالي، غنوريكم اي حاجة بالتفاصيل الممله. يلا انتم معايا الممله. À la piscine, à la piscine. بدات باش قلت لكم البلاد زوينه، باش كتعجبني البلاد كتعجبني الناس. ملي كنهبطوا هنايا، ملي كنتجمعوا في دارنا عاوتاني، كنتجمعوا في ديك l'ambiance ديال، واخا ما كاينينش الايام بزاف، 3 ايام راه ماشي شي حاجه. لان البنات انا ما جيت حتى نهار الجمعة عاد جيت، كانت الخميس ما مسالياش، كانت عندي الخدمة وداكشي. الجمعة عاد جيت، رغم ان الجمعة والسبت والحد ما كافيينش، ولكن الحمد لله، اللهم لك الحمد، اللهم شوية هكا ونشوف خوتي ونشوف عائلتي. هاد l'ambiance هي اللي كتعجبني في البلاد، اللي كنتجمعوا وكنضحكوا. وانتم كيعجبني نجي الفيرما البنات من الطبيعة وهاد الراحة النفسية باش كتحسي. انا البنات وريتكم غير هنايا، راه تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك، راه باقي الجهة الاخرى لهاد الجي، باقي هنايا، باقي من الجهة الاخرى. دابا هنا غير حدا، ها انتم باش نوريكم، هنا غير حدا الدار ديال، ها انتم هنا غير حدا الدار، شفتوا؟ باقي الجهة الاخرى. تنديكم دابا ان شاء الله واحد شوية تيبرد الحال ونمشيو جهة الشاريج باش تشوفوا. وهنا الكويدات غنديكم ان شاء الله وغنوريكم مفاجاه، نوريكم اشنو خديت واشنو اللي كنت كنتمنى في حياتي حققوا لي الله، والحمد لله والشكر لله. هذا برضا الوالدين وبرضا ميمتي اللي راضية عليا، كنحمد الله ونشكرو، والله يكمل على خويا حتى هو، والله يسهل عليه ويكمل على خوتي كلهم يا رب. ما تنساوش تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تشوفوا المفاجاة ديال اختكم نزهه. تابعوه، وبغيت شي تعليق يكون زوين، وبغيت طلبوا معايا الله يسهل والله يسر الامور باش نقادها ان شاء الله، وباش نقاد داكشي اللي بغيت. شجعوني حتى نتوما باللايكات ديالكم، انني شاركت معكم المفاجاة ديالي، شاركتها معكم اخواتاتي ووريتكم اشنو كاين. ونتمنى ان شاء الله، نتمنى انكم تخليوا لي تعليق زوين اللي يحفزني ويشجعني، والله يكثر خيركم وشكرا لكم بزاف بزاف. المهم البنات، الجو ديال البلاد رائع رائع وزوين، لقيت واحد الراحة النفسيه، والله العظيم ارتاحيت، انني كتعرفوا خدمتي فيها التعب. وهنا الكبيدات ردات مرات خويا الغدا، ردات لينا الطواجن ديال الدجاج البلدي، ماشي هيتو ليكم اخواتاتي، غزال. دايرين بحساب ثلاثة القعدات، اننا حنا والوليدات وكل شيء، باش كل شيء يكون متسع مع راسو. وبسلامتكم معنا. والله العظيم البنات راه ما كنفوح عليكم، ما كنفيش عليكم، كنوريكم اللي كاين وتنوريكم داكشي على طبيعته، راه ما كاين لا فوحه لا بروتوكول لا حتى حاجه، داكشي عادي كما اي وحده مشات لبلادهم ولا مشات لدارهم ولا مشات عند عائلتها عادي. المهم نتمنى لكم ان شاء الله الصحة والسلامه. وهنا الكبيدات غنطلعوا للفوق في الفيرما. دابا هنا يلاه كيتصلح، يلاه كيتقاد ان شاء الله، الله يسهل والله يسر الامور. يلاه كيتصاوب، هانتوما باقي الخدمة باقي هنايا. هنا كاينين البيوت، ما غادي نحل هنايا. هنا صالون، هنا باقي، الله يسهل الله يسر الامور. شوفوا البنات ملي كطلي طلي على الطبيعة هادي، شوف هنا غتكون كوزينه. ها بلاتي، هنا غيكون بيت النعاس، فيه زوين ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. الله يدخلها عليه بالصحة والسلامة والرزق والتيسير إن شاء الله، وكل ما كيتمنى. هنا دوش أعزكم الله، هذا دوش باقي. المهم حنايا دابا راه باقي في الإصلاحات وباقي إن شاء الله، الله يسهل والله ييسر الأمور. هنايا شوفوا حل بكري. عبد الكريم. وهنا الكبيدات، شوفوا هنا هاد البلاصة دابا من الشرجم ديال بيت النعاس كتطلي هكا على الفيرما، كتشوفي عرفتي مناظر غزال ما شهيتو لكم. المهم اخواتاتي، انا راه كنشارك معكم غير اشنو درت ملي كنمشي للبلاد، فين مشيت ومنين جيت، اشنو درت. وهنايا صالون صغير بحال séjour، وراه باقي كاين صح غزال. هنايا la terrasse ياك كريمونه؟ la terrasse، la terrasse زويونه ما شاء الله. ها هي la terrasse. شوفوا هنايا ثاني كنطلعوا على الجهة الاخرى فين كاين الزيتون. شوف عرفتي البنات، البلاد بس زوينة انك كتحلي عينك، تحلي على الخضوريه، تحلي عينك. ان شاء الله باقي هنايا، هنا كيصوبوا la piscine، باقي راه كتعرفوا الاصلاحات انهم راه كيبغيو شوية بشوية. هنا ان شاء الله غيتصاوب la piscine، ملي يصاوب la piscine نعاود نشاركوا معكم ان شاء الله ونوريكم. شوفوا هنايا غزال ما شاء الله، هاد البلاصة هادي كاملة دابا هنايا بحال دايرين الدار هنايا، والجهة الاخرى فين كاينه الفيرما هكا. شفتوا بحال هكا، هادي la terrasse دايرة بالدار. نتوما راه باقي الرملة وباقي. نتمنى ان شاء الله منين ندير لكم عاود فيديو اخر، منين نجي للبلاد ندير لكم ثاني فيديو اخر تشوفوا كلشي باش تتبعوا معايا تفاصيل ديال اصلاحات ديال الفيرما. انتم هنايا هادوك البوطات البنات باش كيديروا، باش كيطلعوا الماء. هنايا هنا زوينة la terrasse، جات زوينة دايرة على الدار فنه هاد البلاصة. البنات اللي كانوا تيعقلوا معايا واللي كان فاش كنا جينا دابا تقريبا شي عامين هادي، فاش كنت جيت يلا ديك الساعة يلا الفيرما يلا بدينا كنصلحوا فيها. فاش كنا جينا وكنت صوبت لكم المسمن هنايا، شكون اللي عقلات معايا؟ كنت صوبت لكم المسمن في هاد البلاصة، وانتم غتبقاو معايا تشوفوا كلشي ان شاء الله. وهذا بيت اخر ها هو، اللهم يسر، الله يصوب، الله يسر الامور يا ربي. شوفوا عجبني هاد ال faïence اللي داير. هادي تحجرت هادي ولا faïence؟ لا faïence. لا تحجرت هادي، لا تحجرت هادي. شوفوا البنات تحجرت كي جات غزاله، فنه فنه فنه، جات رائعة. عاد البنات قصتها تسحبني واش faïence، ولكن لا لقيتها تحجرت. شوفوا انتما لان هي شوفوا. ودابا غنطلعوا للسطاح خويا، السطاح واو ما شاء الله، سطاح زوين. انا باش كنت جيت ديك الخطرة ما لقيتش السطاح، زوين. هنا السطاح ثاني البنات، عندك الطيح. دير بيت اخر في السطاح. هي راه بنا بيت في السطاح زوين. قال لك اللي بغى يبرك زوين والله الا مفوج. شوفي عرفتي طلي غير هنايا مفوجه البنات. شوفوا انتما كنفوجكم معايا خواتاتي. يلاه خواتاتي. زادوا طلعوا هذاك الحيط، الحيط اللي جابوا. جا زوين. دار بيت باقي ما كملوش. نور الهدى بلاتي، نور الهدى، نور الهدى، قولي صباح الخير، قول لهم كي دايرين حبوباتي. صباح الخير حبوبة العيال. قلنا يا زيد ربي، قول لهم فين جينا، فين جينا؟ جينا فيرما. لا سميت هنايا، سميت هنايا. فيرما. اشنو غنديرو هنا؟ ناكلو نتغداو ونمشيو. نتغداو ونمشيو ونلعبو ونلعبو نديرو فيديو وصافي نمشيو. صافي نديرو فيديو ونمشيو. واخا حيد. نديرو فيديو نتغداو ونلعبو. وريهم الكسيوه ديالك كي دايرة. شوفوا الكسيوه ديال نور الهدى شنو هي. يلا وهبتك كسيوتك، وينك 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 على نور الهدى الغزالة. شوفي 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 فين كاين الشاري جناري، راه شاري شين كاين. راه البنات قلنا للدريات خفنا باش ما يمشيوش لنا حدا الشاريج، تنديكم انايا تشوفوا حدا الشاريج. ها هو كاينين جوج لان كنخافوا على الدراري باش كيسقيو هنايا وداكشي، كاين شريش كبير وكنخافوا. ما شاء الله. وهنا الكبيدات ديالي، شوفوا بعد ما طاب الطاجين، طبختي الطاجين بالزبيب والبصله غزال، ماشي هيتو لكم، وطابع الفاخر على حقه وطريقه. المهم الكبيدات ديالي شاركت معكم النهير ديالنا كيفاش دوزناه وكيفاش تجمعنا الحمد لله. اشنو هو هذا؟ هذاك هو الرمان. الرمان. الرمان البلدي. غزال ما شاء الله. كاين الغيس هنا، مين غندوزو هنايا فين كاين الشريج. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ها هي البادية الشابة الزوينة. ها هو بيبي. ها فين غاديين؟ قولوا لينا فين غاديين؟ وانتم ما تهربوا. شوفوا الطاوس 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 هرب. الله الله الله. ها البيض. لا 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 ما يهزوش، هذا كيبيض عليه الدجاج. شو هنايا البنات، هنا الكوري، كوري هانتوما شوفوا. هرب هرب الطاوس، ما عرفت علاش هرب. هنايا الدجيجات كتلعب معاهم نور الهدى، نور الهدى، نور الهدى. ها ماما كيطيره كيطيره. ها هو الحجال، ها هو الحجل، ها هو الحجل، ها هو الحجال. شو والله الا كيطيروا. ها تلعبوا معايا. تلعبوا معاك. ها هي كطير. تلعبوا معايا. ها هو ها هو. الكبيدات ديالي اللي عزيزه عليكم نزا وكتمناو ليا الخير. شوفوا غنوريكم واحد المفاجاة ان شاء الله اللي دبر لي عليها خويا، واحد الهميزه غزاله ما شاء الله. الفيرما حدا خويا، ها هي الحاج محمد. الله يبارك فيك. الله يدخلها بالرزق والصحة والسلامة. يا ربي امين. هذه هي البقعة اللي عاد شريتي، هذه هي البقعة اللي عاد شريتي، راه دوزنا فيها التراكتور كربلناها. اييه. راه حفرنا بلاصة بوتاكوت، دابا خصها بوتاكوت يجي. اييه. والبير يتحفر في هذاك القنطرة فين عطاونا الماء. في هاد البليصه هادي. اللي حدا الزيتون. دابا هاد الارض اللي تشريت دابا ها ديال خوك. ها ديال خوك. ديال خويا هادي، ديال الفيرما فين كنا. وهادي ديالك. ديالي. ها حدا داك الزرب راه هي. ما شاء الله ما شاء الله. ونص. ما شاء الله. بغيتي تبني هنا حدا خوك بني فيه. انا دار في ديري الدار لهيه في القنت حدا الطريق. هذيك البلاصة. هاكا. ان شاء الله يا سيدي ربي. المهم الكبيدات هذه هي المفاجاة اللي كنت كنتظرها شحال هادي وحققها لي سيدي ربي. حقق لي الامنية ديالي اللي كنت كنتمنى تكون عندي فيرما، حققها لي سيدي ربي. اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. يسوادك ماك ما تشربيش. لا لا خوا غير البومبا. شاري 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 جمال الملك. وهنايا البنات العشية دابا الليل هذا درنا كسكسو. علاش درت البنات الصوت ديالي؟ كلشي كيهضروا تيغوتوا الدراري وداكشي، درت الصوت ديالي، حيدت الصوت ديال الفيديو، درت الصوت، سجلت الصوت. المهم الكبيدات ديالي هانتوما شوفوا الكسكسو ديال البلاد شحال زوين وبنين، والله العظيم دوزنا واحد العشية نتمناها لكل اخت وكل صديقه، نتمناها لكم. واحد بنت خويا ما كتاكلش الكسكسو درنا ليها البلبوله، واحد ولد خويا ما كياكلش الخضرة كياكل خيزو وشوية ديال الكسكسو، كل واحد واشنو كيبغي. المهم صحتهم وبراحتهم، الله يخليهم لينا والله يخليهم لوالديهم، ويخلي ليا انا بنياتي، ويخلي كل واحد. وليداتو يا ربي يا مولانا كريم، الله يخليها ديما ملمه مجموعين ان شاء الله كما بغات ميمتي ان شاء الله، والله يسهل على الجميع. ما تنسونيش من like وال partage، واللي ما تابوناتش عند اختي نزيد ديري abonner، وشكرا لكم.